فضيلة الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله تعالى ورعاه، أدام فضله وبارك في علمه ونفع به الأمة، وجعل أسره مستمرا في صدور العالمين والمتعلمين. قال الشيخ: حدثني وأجازني والدي زبدة المحدثين خطيب الإسلام الشيخ محمد سالم القاسمي. قال: حدثني وأجازني والدي رئيس المحدثين والمتكلمين القارئ المقري محمد طيب القاسمي رحمه الله تعالى. وقال: حدثني وأجازني بركة العصر المحدث النبيل والشيخ الجليل شيخ الحديث مولانا محمد زكريا الكاندلمي في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم زادها الله شرفا وكرامة. قال: حدثنا وأجازنا المحدث الفريد والفقيه العظيم الشيخ خليل أحمد السهاوندوري. قال: حدثني وأجازني الشيخ عبد القيوم البخاري. قال: حدثني وأجازني الشيخ محمد إسحاق الدهلوي. قال: حدثني وأجازني الشيخ عبد العزيز بن ولي الله الدهلوي. قال: حدثني وأجازني والدي الشيخ ولي الله الدهلوي بأسانيده المتصلة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع وصيته